جدة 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 هاي جدة جدة سبيل هذه السيارة وين رايح؟ عبد فيها يلا جدة جدة وين رايح؟ مدينة مدينة يا جدة ايوه مدينة جبنا مدينة ما اعرف ذلك المدينة سبيل يلا ايوه المدينة سبيل المدينة هذا الاستاذ خالد البلطان كل الليموزينات هنا الان بيحاسبها ويركب الناس براش على جدة على المدينة على مكة على اي مكان. ابو الوليد